لو كنا استثمرنا فلوس الجواز كان زماننا فين دلوقتي؟ تفتكر لو بدل ما تعمل فرح ب 100 أو 200 أو 300 ألف كنت حطيته في صندوق استثمار حلال، هل الفرح كان هيخلي حياتك أحسن ولا كان ممكن الاستثمار يغيرها؟ مش لو عملنا كده ممكن ده يساعد الشباب؟ وهل الأهالي ممكن توافق؟ تخيل بعد كام سنة يبقى معاك مصاريف مدارس محترمة لأولادك، وهتفرق إزاي مع مستقبل أسرتك؟ خليني أحكي لك الفكرة اللي محدش بيقولها. أنت داخل تتجوز وده شيء عظيم، بس ليه دايما أول خطوة في الجواز بتكون خطوة بتكسر الظهر؟ شبكة، فرح، عفش، شقة، مهر، مؤخر، وكمان هاني مون، وأحيانا قرض عشان نغطي المصاريف دي كلها. ومهما عملت بيبقى في مقارنات مع حد تاني عمل أحسن منك. الرقم الإجمالي من 400 ل 700 ألف أو مليون وانت طالع من غير أي سقف، ولسه ما بدأتوش تعيشوا. طب تعالى نفكر سوا. لو ال 500 ألف أو ال 700 ألف دول اتحطوا في أي صندوق استثمار أو ETF يعني بعائد متوسط 30% سنويا، بعد 10 سنين هيبقوا تقريبا 7 مليون جنيه. يعني بدل ما نبدأ حياتنا بديون وضغوط كنا هنبدأها براحة نفسية ودخل ثابت واستقرار حقيقي. طب نعمل ايه؟ مش لازم نلغي الافراح، بس ممكن تعيد توزيع الاولويات. ليه ما نعملش اتفاق بين العيلتين نقلل التكلفة شوية ونحط جزء من الفلوس في صندوق استثمار باسم العريس والعروسة، يبقى عندهم دخل شهري سند وبداية حقيقية. وده بالظبط اللي بشرحه في الكورس، ازاي تبدأ تستثمر حتى لو دخلك قليل، وايه الفرق بين الاستثمار والديون، وازاي تحول قراراتك المالية لحماية حقيقية لمستقبلك. اكتب كلمة كورس في التعليقات وهبعت لك لينك فيه تفاصيل اكتر عن الكورس اللي ممكن يغير حياتك ويكون فعلا بداية تغيير لمستقبلك ومستقبل اسرتك.